يما، سؤال. جواب. الحايط على من يطيح؟ يطيح على اهله. بالمناسبة انتو اهلي. ايه. شنو رايك تعطيني فد مبلغ مالي ايه. وارجع لك اياه بفايده؟ شنو اخذ فايز قالوا لك؟ هسه ما اذا هو الطقه هسه جاي أشتغل اتفاهم وياك. بفايز أنا؟ ما عجبك انا غير السؤال. زين، داينيني. ايه. بس ما ارجع لك اياه بين فايدتي ما تردين. هو انا ميلي جزداني كله بيه 12,000 ونص. عندي 12 ونص. إيه. اشتري رصيد. وشني انا طامسه، طامسه برو، طامسه ركن، طامسه ركبه، ميلي اجيب. هسه ماكو فلوس؟ ابد. كلش؟ هسه ابد ما عندي فلوس، ايش راح اكتب هسه انا قطع على الباب؟ إيه. اكتب بيت الطامسين. منين اجي؟ ورده فاتحك اقول لك يما داين اريد اروح معزومه. الو، يعني تردين تداين من عندي؟ ايه. وينك؟ وانا جاي داين من عندي. جا انت تداين وانا داين، الصم حلقك واسكت. والله عيب عليك يما، هسه ما تعطوني فلوس؟ ابد. ما والله حتى شقتي ما جاي اروح قضية يمك وانام. اي، ما اشوفك قاعد على قلبي وتتطلب علي. والله عيب عليك. يلا يلا. ماكو امشي. فلوس؟ ابد.